من 800 سنة فاتت الكنيسة في أوروبا كانت بتبعت حملات والجيوش باسم الدين والصليب علشان يستولوا على بيت المقدس، وقتلوا عشرات الآلاف باسم الدين وعلشان يتقربوا للرب. لكن دلوقتي نسبة الإلحاد في معظم دول أوروبا تتعدى 50%، ونسبة المسلمين بتوصل ل 5%. عندك دولة زي الدنمارك نسبة الإلحاد تعدى فيها 83%، وفي بلجيكا 70%، وفي هولندا 60%، وحتى في فرنسا مهد الحروب الصليبية الإلحاد وصل ل 50%. طب إيه اللي خلى أوروبا تبعد عن دينها وتكفر بيه؟ It was a church, and in 2020 it became a brewery. Before the church was 1 or 2 years, it was empty, it was not used. People don't go to church much anymore here. بداخل الكنيسة العملاقة دي بيتم تصنيع بيرة وبيتقدم أكل وخمور للناس بعد ما كانوا بيعبدوا ربنا فيها. And everything what we have here inside, we have like a shop here, we sell beer. We have a brewery here, we make our own beer, we sell it here, we serve it here in the restaurants. So that's actually what we do. وعشان نفهم القصة لازم نرجع لفترة الحروب الصليبية اللي اتكلمنا عنها في أول الفيديو. الفترة دي من الزمن الكنيسة هي اللي كانت بتحكم أوروبا، وكل ملوك أوروبا لازم يقدموا فروض الطاعة للبابا، وأي حد يعارض البابا كده يبقى خرج من رحمة ربنا وبيكون من المغضوبين عليه. لفترة تقريبا 1000 سنة استمر الحال ده، والكنيسة ازدادت قوة وثراء، لكن شعوب أوروبا كانت تزداد جهل وتخلف، لحد ما ثارت شعوب أوروبا على الكنيسة واستمرت حروب دينية لأكتر من 100 سنة، اللي انتهت سنة 1648 بصلح وستفاليا اللي انتهى فيه سيطرة البابا والكنيسة. ومن هنا العالم بدأ يعرف مصطلح العلمانية. Yeah, it's kind of crazy because in the Netherlands, religion used to be a big part of the country, but like over the years, religion has just dimmed down in this country. It has been, the amount of people who are religious have been decreasing. أنا ما عنديش مشكلة تحول الكنيسة لمبنى تاني ما دام هي ملهاش استخدام ديني، بس تحولها لمتحف مثلا، مكتبة، دار أيتام. إنما إنك تحولها لخمارة فده شيء غريب شوية، وده يدل على إنهم لا يكنوا أي قدسية أو اهتمام للدين ده. أو ممكن برضو يحولوها المسجد زي الكنيسة دي اللي اشتراها مجموعة من الأتراك المسلمين وحولوها المسجد. طبعا العواميد والأرشات كلها كنيسة اتحولت لمسجد. وده الفيديو اللي فات كله عن الموضوع ده، تقدروا تشوفوا الفيديو من الرابط اللي هيطلع هنا. Because it used to be such a religious country, there used to be a lot of churches. So when religion is decreasing in a country, you're gonna end up with empty churches because not enough people are coming there anymore. The churches just become empty, and what do you do with such beautiful buildings? So just to fill up those spaces, a lot of cities build those churches up to something else. المبنى ده كان كنيسة وتحول لديسكو أو ملهى ليلي، نايت كلاب، من 25 سنة. الموضوع بالنسبة لي غريب شوية، هل بالنسبة لكم غريب برضو؟ يا ريت تعرفوني في الكومنتات. So like in the city I come from, they used to make a library out of a church. We just saw the brewery. In other cities they make even nightclubs out of churches so you can go clubbing. كلمة علمانية أو العلمنة في اللغة الهولندية أونتكيركليكي، ولو قسمتها هتلاقي إن معناها ضد الكنيسة. العلمانية ما نشأتش بهدف العلم أو الإيمان بالعلم، العلمانية نشأت بس كردة فعل على الفكر المسيحي في أوروبا، وسيطرة الكنيسة والبابا على كل حاجة. مع احترامي للفكر ورأي الجميع، لكن أنا رأيي إن العلمانيين العرب ناقشوا العلمانية دي من أوروبا، مع إنها مش لينا ونشأت ضد فكر الكنيسة، لكن هم عاملين زي اللي عنده مشكلة في معدته واستخسر يروح للدكتور، فخد روشتة جاره اللي راح للدكتور وهو عنده مشكلة في القولون مش في المعدة. الاتنين مشاكل في البطن بس مشكلتين مختلفتين تماما. And a lot of like churches also are being made into apartments. People actually can live in churches, and they just do the craziest stuff with still the beautiful buildings. They just want to make give it a new purpose, a new life, while keeping the aesthetic. But obviously it's not religious anymore. طبيعي الناس لما بتموت بيدفنوها، لكن حرق الجثث زاد قوي في اوروبا الفتره الاخيره لسبب ان تكاليف حرق الميت
أرخص من دفنه، وكمان لعدم إيمان الناس بأي ديانة أو تعليم تخليهم أو تشجعهم إنهم يدفنوا. علاقة الناس بالدين في أوروبا غريبة شوية، وده ممكن نفهمه حتى من تريقتهم على دينهم، وأحيانا لما بيتريقوا على ديننا وإحنا ما بنسمح لهمش بده. ما تنساش تحط لايك وتشترك في القناة لو أنت مش مشترك، ورسالتي من الفيديو ده: عمروا المساجد وعلموا أولادكم تعليم دينهم.